عندك la pâte ديال البيتزا واجدة في الدار وحرتي باش تعرفي باش تعمريها، انا نوريك هاد العمارة اللي كتجي سهلة بزاف وكتجي لذيذة لذيذه. جربوها غادي تعجبكم. هنا بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاجو ليهم: la sauce tomate، غنشدو ديك la tarte ديال البيتزا غندهنوها ب la sauce tomate من الفوق. هنا la sauce tomate عندي واجده. كاينين جوج انواع ديال la sauce tomate اللي كيكونوا واجدين: كاينه ديك اللي كتكون في علبة اللي كتكون cartonnée، مبغيتش نذكر الاسماء، وكاينه اللي كتكون واجدة ديال la sauce ديال البيتزا. انا هنا درت la sauce ديال البيتزا. انا هنا بالنسبة للناس اللي كيكونوا خدامين وكيبغيو يوجدوا داكشي بسرعة ممكن نوجه هاد الوصفات اللي غنحط لكم دابا. هنا كيف قلت لكم دهناها ب la sauce tomate ديال la sauce ديال البيتزا اللي كتكون واجده، او تقدروا ديروها في الدار اللي بالنسبة اللي بغى يوجدها عنده. كنديروا فوق منها thon معلب، كنفتتوه شوية من الفوق ديال ديك البيتزا، ومن بعد كنزيدو عليهم شوية ديال كاشير او la charcuterie او اللي كان عندكم، كنكونوا قطعناه مربعات من قبل. هنا تقدروا ديروا charcuterie، تقدروا ديروا كاشير كيف قلت لكم، وتقدروا ديروا غير thon بوحديتو الا ما كانش عندكم. غنزيدوا عليهم شوية ديال الحبق اولا الريحان كيف ما كتسميوه نتومايا، هو راه كيعطي واحد النسمه زوينة للبيتزا صراحة. غير بالنسبة للمطيشه تقدروا ديروا la sauce tomate من السما ديال البيتزا، وتقدروا ديروا غير الحبق وشوية ديال الفرماج، راه حتى هي كتجي بيتزا رائعة الصراحة غير بوحديتهم. هنا ضفت الفرماج احمر مخلط مع الموتزاريلا، اولا كاين اللي كيتباع فرماج واجد مخلط فرماج احمر والموتزاريلا، تقدروا ديروه ايضا. انا كيعجبني هذا ال mélange ما بين فرماج احمر والموتزاريلا كل واحد بوحديتو. دابا هنا ضفت الزيتون، الزيتون تقدروا ديروا زيتون اسود، تقدروا ديروا زيتون اخضر اللي متوفر عندكم. دابا غنضيف عليهم شوية ديال بودره ديال الثوم وشوية ديال الزعتر، هادو هما المنسمات اللي كنعتمدهم. بودره ديال الثوم كتبقى اختيارية، بودره ديال الزعتر انا ضروري كنديرها، وتقدروا ايضا الا كانت عندكم عطريه ديال البسطيله ديال الحوت راه حتى هي كتجي رائعة في هذه الوصفة ديال هذه البيتزا. دابا ندوزو الوصفة الثانية اللي هي العمارة ديال البطبوط اللي كيكون حتى هو سهل التحضير ولذيذه في نفس الوقت. غناخذوا جزرة محكوكه، هنا نص بصله درقتها شوية ديال الماء باش يحيد لنا الحرارة ديالتها، هنا فلفله حمراء وفلفله خضراء، ولا كانت عندكم فلفله صفراء ايضا ديروها. كنديروهم كاملين في الاناء. دابا غنضيف عليهم هنا عندي جوج ديال البيضات مسلوقين وشوية ديال الزيتون اسود، نضيفوا ايضا الخس مقطع الى قطع، الخس مقطع، نضيفوا علبة ديال الطون فتشوها بحال هكا، نضيفوها فوق من داك الخليط. نضيفوا شوية ديال الفرماج محكوك، تقدروا ديروه تقدروا تستغناو عليه الا ما كانش عندكم. نديروا شوية ديال الهريسه، نضيفوا شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وشوية ديال الزعتر. الا عندكم thon مالح ما تكثروش من الملحة. دابا غنضيفوا شوية ديال الكيتشوب وشوية ديال المايونيز. نخلطوا المكونات جيدا حتى ينسجموا لينا. خديت البطبوط ديالي من بعد ما حليته من الوسط بحال هكا، نعمروه بديك الحشوه. هنا راه الخس مقطع، ما تحتاجوش كاع ديروا طرف ديال الخس وداكشي، كلشي واجد. هانتوما راه كيجيو لذاذ بزاف. اهم من هادشي انهم كيوجدوا في ساعة، تقدروا توجدوهم حتى الساعة الاخيرة قبل الافطار. كنتمنى الوصفات ينالوا الاعجاب ديالكم، والى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.